دخلت انا بهالشخير، اسمعوك اللي باخر الحاره، ما عندي الا واحد اللي بيسمعني، خل بدق عليه. الو السلام عليكم، بنشر رايه، عندك حل للشخير؟ وعليكم السلام، تبي حل الشخير؟ موجود. حط القطعه بخشمه وانس شيء اسمه شخير، ويا زين الهدوء. مع تقنية تمانع الشخير تجي 3 قطع، ولا تزعل على ولدك ولا على حرمتك ولا احد من ربعك، والدنيا سهله واسعارنا اسهل. ونجي للشيء المهم له السعر كم؟ 11 ونص ريال فقط، يا بلاش. ما اقول الا الله يجزاك خير يا بلاش.